سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه، لاباس، كلشي مزيان، نتوما مزيانين، الاحوال مزيانه. فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله مع اسراء الجوهره. فيديو جديد صراحة غادي ندير معكم واحد الطويجين بغيت نوجدو وقلت علاش ما نشاركوش معكم. عندي هنايا العطريه، عندي فلفله حمراء وسكينجبير والخرقوم والملاح والابزار. عندي هنا الكبده ها هي ديال الجداد، وعندي هنا الزيت، وعندي هنا مطيشه مقطعه، عندي هنا الفلفله مقطعه، عندي هنا الربيع المعدنوس والقزبر، عندي هنايا البصله، عندي هنا بطاطا حلوة، يعني عندي جوج بطاطات كبارين، وعندي هنا الليمون. هانتوما كما كتشوفوا خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه، لاباس، كلشي مزيان. صراحة بغيت ندير واحد الطويجن وبغيت نشاركو في قناتي، اللي كل واحد هو خوتي واش كيعجبو ولا ما كيعجبوش. المهم انا كنبغي نشارك اي حاجة في قناتي. وغادي نشعل البوطه هانتوما، وغادي ندير زويته، غادي نسبق من الزيت ها هي، وغادي ندير البصله. البصله هي الاولى غنديرها. نحاول ندير البصله، ديروها شرائح هكا في القاع هكذا نتوما. ندير فوق منها فلفله نتوما. كندير بيدي اخوتي، نتوما عارفين الانسان اللي كيكون متعود كيدير واحد الحاجة بيدو، واخا كيبغي يدير بالمعلقه ما كتقدوش المعلقة، فهمتوا؟ هانتوما اخوتي. وغادي ندير البطاطا، غادي نستف فوق منهم البطاطا هكا، يعني البطاطا ديالي نتوما. عندي جوج بطاطات كبارين حجم كبير، حيت غندير الطاجين كبير اخوتي نتوما. وستفوها، ستفوها بهاد الطريقة هادي نتوما. غادي تستفوها، ما درت لا بصله غادي تجحر لا والو، حطيتها direct لان هذه ما كلشي كيتجحر مع بعضياتو. ونعوضوها باش كيجي الطويجن ديالنا معوض. اذا خليتوها هكاك اخوتي كيجي كلشي مرون، كلشي معوض. هانتوما خوتي كنديرو معوضه، كنستف كل حاجة بلاصة معوضه باش كتجي يعني معوض ماشي. وهنا غادي نجبر الكبده ديالنا وغنديرها بهاد الطريقة هكا، غنحطها وغندير لها العطور كامل باش كتجي اخوتي متبله وكتجي فيها العطور. نديرها نتوما، خويت كلشي وغادي نشدها ونعملها بحال هكا، غنخلطها بيدي باش كيدخل كلشي نتوما. غنعمل لها شوية ديال الزويته هكذا هكذا خوتي خواتاتي. ايوا هانتوما كنخليها واحد شوية، واحد دقيقة ديال المكانة، واذا كان عندكم الوقت خليوها اكثر من دقيقة، اذا كان عندكم الوقت اخوتي خليوها قبل اكثر. ملي كتشبر هكذا هانتوما التوابل كاملة، خليوها تعطر فيها واحد شويش وتدخل فيها. وفوق البطاطا خوتي هنايا غندير مطيشه هكذا، نحط مطيشه، غادي نحط المطيشه وغنستفها هكذا. نتوما عارفين دابا الوقت ديال البطاطا، وبزاف د الحاجات اخوتي كيتعدلوا بالبطاطا بزاف بزاف. هكا نتوما غادي تشبروا الكبده ديالكم وعاد تستوها بحال هكذا. نتوما خوتي كديروا لها بحال هكذا، كتستفوها على الطويجن ديالكم. هادي اخوتي هنا 20 درهم للكبده ديال الدجاج، يعني كتجي كافيه يعني انا في هاد الطاجين. نتوما كتستفوها كاملة، وعندي مخلطه بالقناصي قيصات ديال الجداد. هانتوما كديروها كاملة. كندير 20 درهم عندي في هاد هي، كنديرها كاملة في هاد الطويجن باش كتجي هي هذيك، كتجي مدورة الطويجن كامل. هاد البلايص اللي كيبقاو هاد كتشدوهم نتينا بهاد، كتشبرهم بهاد هديه باش كتشد كلشي كيجي خوتي 20 درهم. انا قلت لكم كتجيني هي هذيك هاد الطويجن. هانتوما خوتي هاد الطويجن ديالنا كيفاش كيجي. الماء على حساب الماء كديروه على حساب، انا ما كنزيدش التوابل، يعني كندير الملاح وكلشي كنديروه في دقه واحدة صافي. هانتوما وهاد التوابل كديروهم هنايا هكذا، تشدوا هاد الزلافه اللي عندكم كتعمروها بالماء، كديروا فيها كاس الماء مثلا، وكديروها اخوتي هكذا. هانتوما كديروا جوج ليمونات ولا شحال ما بغيتو، الليمون اللي كيعجبو الحامض هكذا. هانتوما وصافي اخوتي هكذا الطويجين ديالنا، وكتشدوا عليه حتى كيطيب وكيجي غزال اخوتي بالكبيده والبطاطا حلوة، كيجي مزيون بزاف. ونتمنى الاخوات كاملين، يعجبكم الطويجين ديالي، وشاركوا معايا حتى الاخر ونشوفوا كيفاش غادي يجي. يلا مع السلامة، ونتلاقاو الدقيقة الاخريه خوتي باش يجي طايب هو هذاك. هانتوما خوتي ها الطويجين ديالي كيطيب، هانتوما شو كيجي معلك، كيجي غزال اخوتي خواتاتي. هانتوما باقي ما طابش اخوتي خواتاتي. هانتوما الطويجين ديالي كنتمنى منكم اللي وصل لهاد المرحلة هذه يدير واحد ال like وال partage وقولوا لي كومونتيرات فضلا وليس امرا. الخوت وخواتات كاملين، وكنشكركم اللي كان قديم واللي انضم لقناتي جديد، شكرا لكم. صاحبه القنوات ولا الحسابات، شكرا لكم كاملين، تحياتي لكم، تحياتي للاخوات كاملين، وشكرا لكم بزاف بزاف خوتي خواتاتي. المهم ها هو الطويجن ديالي وجد، جا غزال اخوتي، جا رائع. هانتوما خوتي خواتاتي. وكتجي الكبده مع بطاطا حلوة، كتجي غزاله اخوتي، جربوها وردوا عليا الخبار وقولوا لي كومونتيرات، وشكرا لكم. وهذا هو الفيديو ديالي اليوم ان شاء الله يا ربي، ونتمنى يعجبكم اي فيديو كنديرو، اي طويجن كنديرو، وباقي ان شاء الله نشارك معكم طويجنات بزاف ان شاء الله يا ربي الحبيب في قناتي. وبسلامه عليكم اخوتي، نخليكم على خير ومع السلامة.